نعمل. هلا هذا بس هيك؟ ايه هيك هيك. حبيبي شو انت عم تنزعي الصحن؟ شادة عليهم كثير حرقتيه. بس عادي يعني بيتاكل يعني. بعرف بعرف، بس لا مشان ما يتحول لمرار. الخبز وقت اللي بيشد عليه بيتحول لمرار. اعطيني معلقه حبيبي. يلا انا ما عم بتدخل يعني، بس عم بعطي رايي. معلقه كبيرة ولا صغيرة؟ صغيرة. تبعية الشاي ولا تبعية المتة؟ اللي بتحطوا فيها سكر؟ لا هي معلقه صغيرة لانه عندك احجام كثيرة. يا معلقه، خذي هاي المعلقة، تفضل. توكلوا على الله. شايفه؟ هاي لانه بس بندورة صعب تسمك، ما بتعقد، بدها وقت. لا شوفي هون تعقيدتها حبيبي، هون واضحة التعقيدة، هون بدها لتعقد. لانتو اذا ما بدكم اياها معقدة ما بعرف، بس نحن كمية اكبر. ايه بس تعقد شوي احسن. افتهمتوا شلون؟ ليش امي انت عملنا كم معقدة؟ لك ايه ايه، بس قصدي شوفي اخذت وقت، بس جربوها شي مرة بدبس رمان والله طيبة. دبس رمان لونها يفتح، بيغمق مو بيفتح، ما بعرف شلون هيك. شوفي هذا هو، هذا هو، ها شايفه؟ هيك لونها بيكون، لونها حتى غير. مين اجى؟ شو حبيبي ما عم بحكي شيء والله، عم بقول جربوها. انا امي انا امي بنحب الدبس الرمان. انا ما بحب الدبس. الولد وامه بحبوا الدبس الرمان. ما انتم ايه ما بتحبوا الدبس الرمان، ما بعرف شو قصتكم. بس بدك تذوقي، انت هلا اول مرة رح تذوقي الباميه اللي امي بتعملها على اصولها، او بالاحرى هي الباميه الحلبية يعني، غير الديريه. ايه بس على فكرة مزبوط. هلا مو عنا كلكم نفس الطريقة بيعملوها، هيك بيعملوها. انا والله من وقت ما وعيت على الدنيا. ها؟ بس بدون توم. هي اذواق بترجع، بنحط لها توم. اها وصل. عوني يا عوني. ايوه ايوه ايوه، هاتي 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 لشوف. هذا الصوص ننوش عم تعمله لهدول. ليش حبيت انا هذا الصحن انه ايه فيك تحطي الصوص بالنص، وفيك تحطي هون اشكال ايه مع الدجاج، حتى اذا مثلا اجنحة دجاج عرفتوا مع بطاطا، لانيك عم بساوي صح. شو هذا حماتي اللي انت حياتي شايفتي؟ عرفتوا هيك؟ خردل، خردل وكاتشب. حطيتي خردل؟ حطيت بس مو كثير، انا الخردل ما كثير بحطه بالاكل يعني شوي. ايه لان في حموضه، بيعطي حموضه قوية كمان. ايه بلشت تعقد. اعطيني شوي حبيبي. قد ما تنسى الكمية اكبر عن جد، وغير هيك بدها وقت، يعني نحن كميتنا اكبر بكثير، كيسين باميه. صح صح. كترته ما في داعي، كان منسف صغير حاج. هذا منسف صغير. لا هذا هيك. لا بعرفه في الاصغر هذاك، بس انه نوعين، لانه في عندك هي وفي هذيك. عرفتي عم يزيد. ايوه هيك مشان ايش كل شيء بالصحن ما يتوسخ طواقمه. برافو عليك يا ننوش، كفو كفو ننوش. ايوه هون شو بدك تحطي هلا؟ فاضي اكيد بدك تعبي لنا اياه شيء. ها؟ طبعا بطاطا هيك صحية. خلصت؟ لا لسه 19 دقيقة بدها. هذا البرغل ما ننساه. خلص؟ طلع عليه. ايوه خلصنا يا بس البامية بتفتح المخيخ. حطينا هون الخبزات وعم ننشفهم، شايفين؟ هذا الخبز التنور، هذا بيتسقى هلا، بينحط بقلب الصينية وبنحط فوقه البامية. اليوم بدك تاكل انت البامية نوعين، بامية امي ها؟ ليش ما بتاكل؟ ما بقدر. ليش شبه؟ ما ما صاير معك شي حدا شي مرة دحش لك قرن البامية بعينك؟ هي اجباري. اوه قلت لي ها؟ بعينه. عم اقول لك انا بالقوة. بالقوة بتمك. ايوه فهمت عليك انه كل غصب عنك. ها شوفوا لي هالحجي الصغير، هالحجي الصغير هاد جوعان سنود. قال انا طالع من جوا، قال بابا وين العصير؟ انه صار يحفظ التوقيت الولد، والله العظيم يا عم يحفظ توقيت بشغلتين، يا من الشمس لانه الشمس هو ما شاء ما بتروح عن البيت، يا من الشمس يا اما وقت اللي عم يشوفهم قربوا يخلصوا الاكل، انه رح يخلصوا، ليش لهلا ما خلص العصير؟ مخه بس بيسحب مع الوقت. مخه نظيف معلم، لسه ما انتزع. والله ما انتزع، ما دخل بالحياة صح. فالولد هلا مخه نظيف بيلقط، بعدين بيسطل مثلنا. خبز سميك هالمرة. هذا اي والله ما بعرف، تعي شوفي. تعي شوفي لانه شو اسمه؟ ما بعرف، هيك هو لازم يكون. الخبز، تعالوا شوفوا اذا بدكم الخبز. حسيته سميك انا، بيزبط ولا منلحق؟ ما بعرف. لا مو من نفس المكان امي، لا هذاك مكان ما كنت ساكن. لا لا مو هذا، هذا الرغيف بالغلط طالع معهم، بس خليه ما في مشكلة. تعال شوف. ايه عم اقول لك هلا هو اذا بدنا نحكي يشرب ما هيك بده يكون بصراحة، اذا بده يكون نظامي هيك نشرته هيك شوي. شوفي. ايه هذا هو، هذا هو. بالله؟ ايه هذا هو ماما. بالله هذا هو. ايه احسن من اللي كنت اجيبه. إيه لا لا منيح للتشريب هيك بيكون مشان يشرب. شفت عوني بيعرف شيء. حياك. اللهم اني صائم. عبي زبدية اللهم اني كمان. صائم. خلينا الشيف، خلينا الشيف المرة الجاية ابعتك مشي يا عم. تبغى طلعوا ليه؟ بسيط. انا لا قلت خفت يكون كثير سميك بعجن على، حتى رغم هيك البامه بدون شيء بتنفخ، وضروب كمان عجين. يعطيك العافية معلم. يا عمري. شو حياتي؟ يا حياتي، هات اشوف اكلاتي. يلا سوف اتي بعد قليل. انتبهوا على حاضر يا حماتي. لنشوف هاي بامية امي، هاي بامية حماتي. فرط إيه، حطيتوه عن الهي كثير. ولا 25 دقيقة. عادي عادي. الله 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 الله. ده صحن صغير يا عمري. يلا حبيبي. يلا رح احط. ليش؟ مشان تسقوا؟ لا لا زبدية جنبها بحريك حدا اكل. ايه ايه. حسيت الخبز قليل حطيتوه؟ لا كثير. ثلاثة؟ ليش موطي صوتك؟ ثلاثة مش موطي. لا خليك تخلص حرام. يا بس سكبت. okay يا سلامة. شو بدك؟ هاي الزبدية، تفضل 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 تفضل. ايوه ايوه يا عيني عليكم. هاتي لاخر لكم. لا ما هيك ما هيك ما هيك يا حماتي، ما هيك، خليكي مع مرتي. صار في حركة غدر من وراكي يا حماتي. ما هيك. الولد بده يشرب مي عطشان. شربيه مي. عادي حياتي عادي. ايوه ايوه. هلا شلون بدنا نسقي؟ ما حطيتوا مرقة؟ هلا نفضي المرقة خلص. يلا. ما هو ما ضل محل للمرقة، إذا واحد بده يحط مرقة ما ضل في محل. لك هي تبعيتي ولا هذيك؟ لا هي انت، هي شايفين هذا الفرق. معقدة. ايش هي ما معقدة يعني؟ مش شو هاللطشة هي؟ معقدة الدبس الرمان. شوفي انا حماية اكثر منك وقت الجد. طلع الدبس الرمان بخليها تتعقد، مو فيه سكر صح ولا لا؟ دبس الرمان شيء، ايه هون بندورة على الحل. انا معقد، انا معقد، بعرفهم هدول، انا حافظان ولا حموات. طلع فيني، طلع فيني امي قاعدة على السناب مثل اليوتيوب، عرفتوا؟ يعني ما تفكرون اخذي على السناب، هي فكرت انه هلا خلص مثله مثل بعضهم السناب واليوتيوب. هونيك عم نعمل لكم قفشات سكتشات حلوة، بس هون سحبت مع امي، ايه انا معقدة، عرفتوا؟ لك اسمع، انت اللحمة جايبها لما ما فيها دسم. بعرف بعرف. قالت لي ليش الدسم تبعك اكثر من عندي؟ قالت لها ليش؟ اخذت لها اياه. بالله؟ هي الفيمتو. لا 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 لا، اعطوني الفيمتو. يلا يلا فيمتو بسرعة بسرعة، ليمون بربري ومرمري والتوت الشامي. يلا حبيباتي يلا، شرائح الليمون والسفن اب بسرعة. هذا الشيء ما حكيته؟ اعطوني، حفظتيهم؟ حفظناه. ليش ما بتجهزوا؟ انه هلا بس صارت ايش كنا عم نعمل؟ باقي 18 دقيقة للأذان. افتهمتي علي؟ افتهمتي. رح نولي.